نزيد هنا la glace. قوة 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 قوة، ما عندي ما نقول لكم. جربوه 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 وما تندموش، بزاف بنين وراح تعتمدوا عليه، خصوصا الربيع الصيف. واش تحبوني نقول لكم؟ اعملوا لي j'aime وديروا لنا partage ويلا. هادو دياولي في زوجة مكاش كاع كيفاش. Bonjour الحباب، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Alors اليوم dimanche عندنا، ريحت شوية دوكا راهي جوية الزوج من الصباح وانا قاعدة ما درت والو، درت une machine. اروحوا معايا، الحال عندنا راهو شوية شباب، ديروا une recette تاع jus de citron. Bisous. بريزيليا يقولوا لها limonada، limonada. Alors limonade تاخذوا un citron تنحوا له هكذا، هذا parce que اكثر شيء يدير المرارة في les jus et tout ça. Alors واش نديرو؟ نقطعو bien sûr، تكونوا غسلتوا القارص تاعكم. تقدروا تميلونجيو بين citron vert و citron jaune، بصح ما نكذبش عليكم انا citron vert نحبو غير في ال mojito. Alors واش ديرو؟ Bien sûr تقدروا تكارديو تانيك الزريعه، تقدروا تنحوها. هاد le trait blanc تقدروا تكارديوه، ما عنديش comme par hasard، ما عنديش، عندي غير هنايا الناحية هادية. Alors نوجدو القارص تاعنا complet هكذا. واش ندير داخل تانيك؟ ناخذ قارص واحد اخرى، خديت واحد الخمس حبات، نحي لها القشرة تاعها ال zeste تاع ال citron ونزيدها لهم. درت صافي ربعه وحده درت لها ال zeste تاع ال citron. ولا نقول لكم حاجة، مادام نحينا لها اسمو ال zeste زيدو وقطعوها معاهم. Voilà تاعكم تحطوها في ال mixeur. Voilà ومن بعد واش ديروا؟ تاخذوا لتر تاع الماء، انا قسمتهم en deux باش نديرهم deux fois. ومن بعد وشنو هو المكون الثاني اللي راح نستعملوه؟ الحباب تاخذوا الحليب المكثف، نحط لداخل voilà، après نغلقها. Voilà ونميكسي. Voilà الحباب ميكسيوه كاع. Après واش تاخدو؟ صفايه وتصفوه مليح. Voilà تحطوه مليح تصفوه. يلا ديرو تاخدو طاس كما تحبو، تحطو la glace. Voilà العصير تاعنا هكذا كما قلت لكم، انا درت نص بنص وانتم على حساب ال mixeur تاعكم، انا تاعي شوية صغير. شوفوا ما شاء الله. Voilà دوك نكمل الباقي ونرجع لكم. نخلوه شوية خشين ولا نزيد شوية. Après ناخذ ال bol هكذا مع الصفايه، نصفيه complet. Voilà شوفوا.